واحد المقدم غادي يفرع الجندار راسهم، كل مره يجي عندهم كيسول في واحد القضيه اللي ما عنده بها حتى دخل. هذا الشيء اللي غيخلي الجندار يشكوا فيه، ومن بعد من مده غادي يعاود عاوتاني عاود يسولهم. هذا الشيء اللي غادي يخليهم يشدوه، ومن بعد التحقيقات غادي نلقاو حل لغز قضيه خطيره في الهاتف ديالو. خليهم معنا حتى النهايه باش نعرفوا شنو السر اللي ورا هذا المقدم وشنو لقاو في الهاتف ديالو. غادي نمشيو لاقليم دوك لبسنه 2024 في واحد الدوار اللي كان معروف بالكالم ديالو. لكن واحد النهار غير صبح على الغوت وعلى الروانه. اشنو طاري مع الصباح بكري، الناس كلشي كيسمعوا الغوات، واه عتقوا الروح واجي تشوفوا واش واقع. هادي الناس كلشي فايقين كيشوفوا المصدر ديال الصوت منين بلاصه خارج. ملي تمو غاديين هما يلقاو واحد المقدم كيغوت، والدوار كلشي عارف ان داك السيد راه مقدم ديال الدوار اللي كان كيغوت، وواقف على واحد الجثه ديال واحد السيد شاب ثلاثيني طايح ميت، مذبوح من الوريد حتى الوريد، مصفين هاني. وكيغوت وكيقول لهم تقول روح، راه واقع هادشي. الناس وصلوا تماك الجوقه ديال بصح. المقدم عون سلطه غادي يخدم التليفونات ديالو، غيعيط القيد، غادي يعيط المخزن، غيعيط لرجال الدرك الملكي، ما يخلي لهم يعيط اي نمره عنده تماك غادي يعيط لها، غادي يجيو. ما كاينش ربع ساعه الدنيا كامله غادا تطوق وغتعمر بالمخزن، وغتجي سيارة اسعاف وغيجي كل شيء، وغادي نديو داك السيد اللي مذبوح من الوريد حتى الوريد. من بعد ما سالاو رجال الدرك الملكي من مسرح الجريمه، بداو كيديروا التحقيقات ديالهم، كيسولوا في الدوار على هاد السيد واش عنده شي اعداء، واش كيعرف شي حد، شكون اخر واحد تلاقى به، آه كي كان تصرفاته مع بنادم. لكن من بعد مده ديال التحقيقات، اسبوع ديال التحقيقات، ما استطاعوا يوصلوا حتى لشي نتيجه نهائيا. واللي كيسولوه على السيد اللي مات كيقول لهم هذا شاب ضرياب ما عنده حتى اعداء، ما عنده حتى شي حاجه، داخل سوق راسو، المهم من الخدمه للدار، دار الخدمه، صحابو، القهوه، الشيء اللي كاين الشيء اللي كيدير. لكن غتوقع واحد الحاجه اللي غريبه، من بعد ما انقضاء الاسبوع غادي يتجه لمقدم النيت ديال الدوار اللي بلغ بالجريمه، غيتجه عند البوست ديال رجال الدرك الملكي، وغادي يدخل عندهم. هو عون السلطه مرحب به في اي بلاصه، غيدخل عندهم وغادي يسولهم اشنو وقع في القضيه ديال هذاك السيد اللي بلغتكم به. الجندار ما غاديهم يجيبوا عادي. عون السلطه دخل يسول، باغي باش الناس كيقتلوا الفضول فين وصلوا، كيجاوبوه كيقولوا ليه رحنا غاديين بالمسطره وان شاء الله ضروري غنلقاو شكون هو القاتل، ونفهموا البلان كيفاش وقع هاد الجريمه. كيمشي في حاله، كدوز مده اخرى كيرجع يسول بنفس الطريقه، كدوز مده اخرى كيرجع يسول فين وصلت القضيه وبنفس الطريقه. هاد الشيء اللي غادي يخلي الجندارم يشكوا، او كيفاش هاد فلان هذا كل مره جاي كيسول فينا، وعلى هاد السيد هذا شكون وفين وصل، فين وصلت الجريمه. صافي بلغ بالجريمه، خلينا دايرين خدمتنا حتى نوصلوا ان شاء الله للقاتل الحقيقي. ورجال الدرك الملكي او الامن بصفه عامه عندهم واحد الحساسيه من الانسان اللي كيكون كيدخل ويخرج في الهضره عليه واحد ستريس، كيشكوا، ضروري كيشكوا. هنا كيقرروا انهم لا عاود جا سولهم مره اخرى غيشدوه باش يشوفوا شنو تحت راسو، حيت في الاخر ولاو كيقلبوا على اي واحد تمشك فيه باش يلقاو الحل ديال القضيه. وفعلا من بعد يوم يومين كيرجع عندهم عاوتاني المقدم باش يسول، ونفس السؤال. يلاه بدا داو معاهم في الاول عليكم السلام، هادي شويه كيقول لهم فين وصلت القضيه ديال فلان، ما درا واش كاين شي جديد. هما يقولوا ليه مرحبا عليك، كنقلبوا. شدوه دخلوه، خداو ليه الهاتف ديالو وقالوا ليه راك متهم، حيت انت سولتي بزاف، خصنا نشوفوا شنو كاين. اول حاجه داروا ليه خداو ليه التليفون ديالو باش يدوز في الخبره. وعرفتوا الخوت ملي خداو التليفون ديالو ودوزوه ليه في الخبره اشنو غادي يلقاو؟ غيلقاو ان هذاك المقدم
كان كيقلب في الروشيرش ديال في التليفون ديالو لي موتور دو روشيرش هذوك فين كتقلب على شي حاجه الا بغيتيها في التليفون لقاو انه كيقلب على، نلخص لكم المقوله هي كيفاش تقتل شي واحد وتصفيها ليه بلا ما تخلي حتى شي دليل. هاد الجمله كانت كافيه انهم يواجهوا بها المقدم ويقولوا لي ها لقينا وها لقينا علاش كاتب كيفاش تصفيها لشي واحد ولا ما تخلي حتى شي دليل، وهذه راك انت المتهم الاول بالقتل ديال فلان بالفلان. في الاول قاوم، في الاول نكر ما بغاش يعترف، لكن من بعد غادي نهار وغيقول لهم غير امنوا عليا ونقول لكم وغير سمعوا لي وانا غادي نقول لكم شنو واقع. هذاك السيد راه عيق ما بغاش يحشم، لقيتو طايح ليا مع مراتي، وملي شكيت فيهم وواجهته بالامر قلت لي فلان بعد لي من مرتي كاين وكاين، مشى كيصيفط حيت هو كان صاحبي وكنت كنعرفو مزيان وكنريح انا وياه. صيفط لمرتي ميساج قال لها شوفي فلان اشنو قال لي، راه شاك فينا احبيبه وشي ميساج بحال هذا الشكل، وداك الشيء داك الميساج ما بالغلط ما وصلش لمراتي وصلني انا. داك الشيء اللي خلاني كعيت ديال بصح وسخت ديال بصح، وقررت انني ننتقم منه وما نخلي حتى شي دليل. من بعد عرضت عليه وقلت ليه فلان غنريحو انا وياك نضحكوا شويه وانا غنجيب الخمور على حسابي انا، المهم ونريحو ونجمعو، وفعلا تاتى الامر ووافق. واحد النهار تلاقينا انا وياه وبقينا كنشرب، وانا بقيت كنعطيه بزاف، قال لي بقيت كندوزي فيه كنعطيه بزاف ديال الشراب، كنعطيه لهنا لهادي هنا هادي هنا هادي لهنا، تا سكر مزيان وما بقاش قادر يقاوم، وعرفتو بانه ما يقدرش يقاوم ونط صفيت عليه وذبحته من الوريد حتى الوريد. وهذه هي القصه كيف ما وقعت من الاول حتى الاخر، وانا قلت لكم الحقيقه. المقدم غيتحكم عليه بالمؤبد وغتكون هذه هي نهايه القصه. والعبره من هذه القصه الخوت الا وقعت شي حاجه لا قدر تقدر لا ما تعرف شنو يقدر يوقع، الله يسر. هادشي راه كيوقع راه موجود بزاف وكثر مؤخرا، الله يسر. بنادم ما كلاش يتسرع ويدير شي جريمه قتل ولا يدير شي كارثه اللي كثر من انه يشوف شي خيانه ولا يشوف شي حاجه. وراه كاين الامن في القانون في البلاد، وكاين ما اي حاجه راه كاين الحق ديالك كيجي حيت كاين عندنا قانون، حنا ماشي في غابه. كاين الديكلاراسيون، كاين بزاف ديال الحوايج وتقدر ها هو دابا خرج على المهنه ديالو على ود خائنه او خيانه وقعت، وخرج على روح مشات فيها، وهو غادي يبقى معذب حياته كامله بهذيك الروح اللي وقعت. من الافضل بنادم يتجنب هذا الشيء. كيف ما قلت لكم راه كاين قانون في البلاد، غتبلغ غيتجبد لك حقك ضروري غادي تجبد. الخوت كانت هذه هي نهايه القصه، كنتمنى تاخذوا العبره وتعجبكم القصه. تهلاو ليا في راسكم الى قصه قادمه ان شاء الله. كان معكم عمر الوهابي.